الحقيقه برضو النهارده انا عايز اقدم خالص التعازي لاسره كره القدم المصريه ونادي المقاولين العرب لوفاه احد رموز كره القدم المصريه والمقاولين العرب كابتن سعيد الشيشيني الشقيق الاكبر لنجم نادي الزمالك السابق كابتن سامي الشيشيني. يمكن توفى كابتن سعيد في الساعات الاولى من صباح اليوم بعد صراع مع المرض، وتقدم الكابتن محمود الخطيب رئيس النادي الاهلي والسادة أعضاء مجلس الإدارة والإدارة التنفيذية والقطاعات الرياضية ينعون ببالغ الحزن والأسى وفاة الكابتن سعيد الشيشيني لاعب نادي المقاولون العرب والمنتخب الوطني، داعين المولى عز وجل أن يتغمده بواسع رحمته ويدخله فسيح جناته وأن يلهم العائلة الكريمة الصبر والسلوان. الحقيقة كابتن سعيد الشيشيني واحد من الرموز الكرة المصرية وواحد من رموز نادي المقاولين العرب.